السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أصدقائي وأحبابي ومتابعيني في كل مكان. ازيكم عاملين ايه؟ وحشتوني جدا جدا جدا. ايه يا عم حسن، ايه ده؟ ايه الابتسامة اللي مرسومة على وشك دي وعلامات الرضا والسرور انت كنت مكتئب قوي يا عم حسن من بعد ماتش سان داونز وعمال تسب وتلعن وتغلط. دي حاجات لحظية يعني. يعني اقول لكم ايه؟ حبك للنادي الاهلي، عشقك للنادي الاهلي يخليك غيور جدا على النادي الاهلي، يخليك للحظه ما تشوفش اي حاجه، تشوف ان انت عايز الاهلي ده ما ينفعش صورته تهتز. يعني تعمل كده تهتز بس، مش تنزل، لا تهتز بس، فاهم؟ ف فده انفعال لحظي. طيب دي مقدمه لايه يا عم حسن؟ هقول لكم مقدمه لايه. مبدئيا انا طبعا المفروض بتكلم عن النادي الاهلي وبحكي والكلام ده، ابقى لابس تيشيرت الاهلي، ولكن لا، انا متعمد ان انا البس تيشيرت الاهلي عشان ابقى بره الموضه، عشان برضو ارتداء تيشيرت الاهلي ده شيء مش سهل للي بيفهم، للي بيحس. ارتداء تيشيرت ناديك ده بيخليك في مود تاني خالص. فلا، انا عايز ابقى فري قوي كده واتكلم. ليه؟ لان كلامي هيبقى موجه للنادي الاهلي وجماهير النادي الاهلي ول القطيع، اللي هو المفروض بيحفل. طبعا بصوا، بدايه كده، والله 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 اي تحفيل من اي قطيع لا يدخل عليا الا بالضحك. ليه؟ لانك عارف انت لما بقول لك ايه؟ طيب، عارف انت لما مدير مستشفى يحصل له اي موقف، فيجي اقل تمرجي عره ما بيعرفش حتى يضرب حقنه، تمرجي اللي هو يعني طبعا انا كل الشغلانات لها كل تقديرها وكل يعني احترامها، لكن لما يكون تمرجي نفسيته سيئة، اسود من جوه، حقود على كل ما هو اعلى منه، حتى الممرض نفسه، مش مدير المستشفى ولا الدكتور، فيجي يحاول يشوه سمعة مدير المستشفى. بس وصل لكم التصور؟ فده اللي بيوصل لي ان انا اضحك يعني بس مش اكتر يعني. النهارده واحده زميلتي في الشغل والله اهلاويه جدا، وانا بحترمها جدا وبعزها جدا لاهلاويتها والادب والاخلاق. طبعا ادام اهلاويه يبقى مؤدبه واخلاق جدا. والمدير المباشر بتاعنا زملكاوي قدامه في مكتبه، فبتقول لي ايه؟ ايه رأيك يا عم حسن في لما يكون في سبق للحصنة وفي حمار في السبق بيسابق معاهم، وكمان بيتريق على الحصنة لما يعني ايه رأيك؟ قلت لها ده اكيد زملكاوي، فضحكنا. حتى المدير الزملكاوي ضحك، قال لها شفتي جبت لنا الكلام من عم حسن. قلت لها ده التشبيه الوحيد، يعني هو ده التشبيه الوحيد ل... لأي حاجة، هو التشبيه ده الزملكاوي اللي هو ناقص، فقير، حقير، ما عندوش اي رياضة، ما عندوش اي حاجة، لا يمتلك اي حاجة خالص الا حاجة واحدة بس انا بحترمها في نادي الزمالك، وده سر خطير هقوله لكم. آه والله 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 من كل قلبي، من كل قلبي. بس طبعا عشان المستوى والرضاءة دلوقتي ما بقاش زي الاول، ولكن سأظل احترم حاجة مهمة جدا جوه نادي الزمالك: عربية الكشري بتاعت ابو طارق. والله ليه؟ لان انا من عشاق ومدمني الكشري. هو اي نعم الكواليتي بتاع كشري ابو طارق نزل درجات كتير، ولكن على تاريخه وعلى سمعته وعلى فانا عشت ايام ابو طارق لما كان ابو طارق. فطبيعي تخيلوا لكل مكان مقال، او لكل مقام مقال. هو ده تصدقوا سبحان الله، لسه الارتباط ده جاي دلوقتي في دماغي، اللي هو ايه؟ لما كشري ابو طارق مستواه تدهور والكواليتي بتاعه نزل قوي، راح الزمالك المكان الطبيعي بتاعه. والله العظيم تخيلوا، والله العظيم لسه حالا المعادلة دي جاية في دماغي دلوقتي فعلا. هو ده المكان الوحيد اللي يستحقه. بس
ده بالنسبة للأمور الكوميدية. طب نتكلم بقى على الأمور الفنية بتاعت النادي الأهلي. والله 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 يا كل الجماهير اللي بتشجع كرة القدم بكل أطيافها وبكل ألوانها، أنا بقول لكم على لساني كعم حسن، انتوا الأيام اللي جاية سواد عليكم، سواد أكحل محدش شافه. طب ليه يا عم حسن؟ هقول لكم ليه. هو اول مره الاهلي يطلع من بطوله افريقيا؟ لا، مش اول مره، ما طلع قدام الوداد بس كان في ظلم وافتراء وكان وطلع بطريقه متعمده من الاتحاد الافريقي وفوز لقجع والكلام ده كله. السنه دي بقى الخطأ والمشاكل اللي حصلت دي كان اساسها سوء الاداره والمدرب. المدرب دماغه كأوروبي اختلفت معانا كشرقيين، المفروض ده كان يفهمه. يعني أول لقاء جماهيري صخب، في جماهير محتشدة جدا في الاستاد، جماهير الأهلي، وانبهر بيها كولر وصورها وقعد يسقف للناس وبتاع، كان لازم ان هو يدرك، ولكنه طلع مش ذكي، يدرك ان الجماهير دي ذو خصائص مختلفة تماما عن اي جمهور في العالم، مش في مصر، في العالم. جمهور الاهلي بمنتهى الامانة جمهور مجنون مهيبر. انا بقيت مهيبر. انا كنت الاول لما اعزكم الله، لما كنت استغفر الله العظيم يعني بشجع فرقة تانية لا داعي لذكرها ولا عايز افتكرها، كان الموضوع بالنسبه لي عادي، نتغلب عادي جدا، ما هو ونتعادل يا نبقى مبسوطين، نتعادلنا نكسب لكن ما كانش بيسيب رواسب جوانا. ليه؟ لان احنا كانت جتتنا منحسه، جلدنا كان تخين، عادي جدا ان احنا بنتغلب. ايه المشكله؟ يعني انا ببقى اتفرج على الماتش والفرقه كسبانه واحد ولا اتنين، فعندي يقين ان ممكن نطلع مغلوبين عادي وما زعلش. ليه؟ لان انا عارف السيناريوهات بتاعت التاريخ الهيستوري بتاع الفرقه. لكن الاهلي لا، الاهلي هو اللي خلى جماهيره تبقى مجنونه، والاهلي جماهيره المجنونه هي اللي خلت النادي يبقى مجنون وعنده حاله هوس بالبطولات، خلاص لا يتشبع. يعني عارف الاهلي ده عامل زي قطعه الاسفنج لا تتشبع. انت عمرك شفت قطعه اسفنج بتبقى مليانه ميه وتقول لك لا خلاص انا مش عايزه ميه؟ لا، لو حطيتها جوه البحر تفضل تشرب في ميه. فالمدير الفني للاسف لم يكن ذكيا بالقدر الكافي اللي يتيح ليه انه يقدر يستمر مع النادي الاهلي، ومع ان المفروض كان يعرف ده من اول بطوله خدها، والجماهير في وبتحتفل بالبطوله جوه المدرج بتنادي بالبطوله اللي بعدها، فلا كان لازم يفهم ده يعني. فندائي الان الى اداره النادي الاهلي، من فضلك من فضلك يا كابتن محمود يا خطيب، انت والساده الافاضل معاك وانتوا قاعدين بتختاروا المدرب، نمرة واحد في المدرب انه يكون مجنون. مجنون. يعني ما عندوش حاجة، لا يقبل بشيء اسمه تعادل، هو مجنون عايز يكسب على طول. ده معناها ان هو مدرب هجومي، نمرة واحد من الطراز الاول هجومي. انت معاك دلوقتي لعيبة يعني، وهقول لكم نقطة يمكن ما حدش خد باله منها فهقولها. في حد اسمه احمد الشوالي على اليوتيوب او على الفيسبوك، لان انا دايما بحب اقول كل حاجة وانسب الفضل لصاحبها، وانا عرفتها من خلاله. جاب لقطة تؤكد لك ده، ان جمهور الاهلي مجنون ولاعيبته مجنونة لا تقبل باي شيء غير انها تكسب. ايه بقى اللقطة؟ هقولها لكم. لما صن داونز احرز الهدف التعادل في الاهلي، لقينا وكلنا بنقول ازاي هو بينزل مجدي قفشه وحسين الشحات ازاي في الوقت ده، ما كان نزلهم من بدري. عايز اقول لكم حاجه مهمه جدا، مارسيل كولر ما نزلش مجدي قفشه ولا حسين الشحات. نعم، ازاي يعني؟ انا هقول لكم، ارجعوا لقطات كده وادخلوا على صفحه احمد الشوالي ده في الهيستوري،
هتلاقوا ان مارسيل كولر طبعا الجون دخل، فكل الجهاز الفني جري وعمل ومتضايق ومتاثر. عارفين الخناقه الشعبيه لما واحد بيتخانق وعايز بقى يضرب وبيعمل، فبيعمل ايه؟ فبيقلع هدومه ويدخل في الخناقه. هو ده اللي حصل. مجدي قفشه راح قلع تيشيرت التدريب ولبس تيشيرت الملعب، حسين الشحات قلع تيشيرت التدريب ونزل لبس تيشيرت الملعب دون الرجوع للجهاز الفني، ونزلوا الملعب. يعني وقفوا على الخط، طلع فلان وطلع فلان، ونزلوا ولعبوا. مش مستنيين قرارك ولا رايك يا مارسيل كولر، انت لا تصلح، اكسباير كده. خد الختم الحقيقي لخروجه بره اداره النادي الاهلي. ليه؟ لان اللعيبه شافت ان انت متخاذل متكاسل، راجل كبير، سنك كبير، بقى تفكيرك على قد سنك ده، ان انا اهاجم وابقى ضعيف وابقى لا لا لا، مش بتاع الاهلي. احنا عايزين مدرب مجنون سنه معقول، ما يزيدش عن ال50 مثلا، عشان يبقى عنده الحمية والحماس والجنان واللي رغم ان في مدرب في الدوري المصري تقريبا اكتر من 50 بشويه، يوروشيتش بتاع بيراميدز. كنت اتمنى والله مدرب فوق الرائع ولا يهاب. وانا بقول ده مدرب مهايبر، احنا عايزين واحد مهايبر كده. اهجم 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 اهجم. وقت الدفاع ده لوقت يكون تقيل قوي. كان عندي زمان زميل معايا في الشغل، راجل كبير في السن، عنده من الخبرة اللي هو خبرة تقيلة قوي، وهو راجل عبقري رحمة الله عليه، اسمه فاروق زكي. كان يقول لك الحقنة على قد المرض. كنت بضحك قوي مش فاهم، لان كنت لسه شباب والدنيا. لما عشت وخدت خبرات في الحياه لقيت الراجل ده حكيم فعلا. الحقنه على قد المرض، لو زادت تقتل، لو قلت ما تخففش. هو ده اللي احنا عايزينه. عايزين مدرب دواء على قد الاحتياج بتاع المباراه. ما اعملش توازنات واقول لا طب انا عايز ادافع، لا ما ينفعش اهاجم، لا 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 لا, لا خالص. انت نازل ارض الملعب، مفيش قدامك غير حاجة واحدة بس، انا هفوز بس. وده لازم يوصل لكل لعيبتك. وانت عندك بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله. دلوقتي عندك سكواد. الشحاتين اللي المفروض بيحفلوا اللي انا بقول لك عليهم، التمرجيه، مش البوابين، التمرجيه، بيتريقوا رغم ان هم ما عندهمش شورت. مش هقول لك ما عندهمش لاعب من عندنا، ما عندهمش شورت، بيقلعوا اللاعب بتاعنا بعرقه كده، ما عرفوش يجيبوه، ما عرفوش يستخلصوا الشورت ده وودوه عندهم. ليه؟ لانه نادي شحات جعان، اللي ماسكينه كلهم قروشهم واسعه جدا، كل اللي يهمهم البوزيشن، وكل واحد عايز ابقى انا الاوحد اللي قاعد على الكرسي، زي ما عم حسن قاعد كده عامل زي الملك فاروق. بس انا اللي في الشو، انا اللي في المنظر. نجيب لي كام عيل خربانين كده من الخرابه، معاه شيكات مفتوحه، معايا مش عارف ايه، وهم مش لاقيين ياكلوا. بيفكروني بالكحيت اللي فاكرين مصطفى حسين الله يرحمه واحمد رجب، كان في الاخبار اليوم. الكحيت ده كان بيبقى قاعد لابس مقطع وماسك سيجار، وقاعد مع حسن كامي قال له عزيز بيك القليط، ويقول له السمين فوميه يا عزيزي مش عارف ايه والبتاع، وهو مش لاقي ياكل، معهوش حق طبق الكشري بتاع ابو طارق اللي جوه عنده، وبيتكلم في حاجات. فهو ده. فصدقوني والله انا اتمنى من القطيع الزملكاوي انه ما يبطلش تحفيل. ليه؟ لان ده تحفيز للرجاله بتوعنا. شفت انت وصلتنا لايه؟ مجموعه من العرر والمرتزقه بيتريقوا عليك، بيحفلوا عليك. انت النادي الاهلي، اللاعب اللي بيرتدي تيشيرت الاهلي ده كنز. تخلي جربوع يحفل عليك. فشوف بقى الحل في ايه. هو الحل اللي حصل من مجدي قفشه وحسين الشحات، انك كل دماغك لا انا هغلب، لا انا هغلب بالمدرب، هغلب من غير المدرب، هغلب. وده اللي انا كنت بنادي بيه في الفيديوهات الايام اللي فاتت بعد الماتش، لما قلت لكم لا ده لازم يبقى في وقفه، ولازم نعمل ونهايبر وبتاع. هو الاهلي النهارده
في عندنا في مصر السوبر ماركتات الكبيره اللي هي هايبر 1 وهايبر 2 والحاجات دي. احنا عندنا بقى دلوقتي نادي اسمه هايبر الاهلي، مهايبر في كل حاجه. اللي هيقرب من الاهلي وهو مهايبر هيتكهرب ويتفحم، مش يتكهرب بس هيتفحم. عشان كده بقول لكم اللي بيتفحم ده بيبقى شكله ايه؟ اسود. اللي جاي سواد يا شحاتين يا عرر، اللي جاي سواد على الشحاتين والعرر وعلى بقيه الدوري اللي فيه. طبعا في اكيد في جماهير بتاعت انديه تانية محترمه وعارفه قيمه الاهلي وعارفه يعني ايه الاهلي وعارفه لما الاهلي مش هقول يتكسر لان عمره الاهلي ما انكسر. لما الاهلي تحصل اي كبوه عنده بيصحوا ويعود عودة الديناصورات الكاسرة. بس هو ده الأهلي وسيظل هو ده الأهلي. والأهلي عمره ما يبقى فرصة لأي تحفيل من أي حقير، واللي جاي سواد. وعلى رأي إبراهيم أمين اللي أنا بحبه على المستوى الشخصي، ده برضه راجل يوتيوبر وعنده صفحة حلوة محترمة على الفيسبوك وبيقول كلها سواد الليل يا بحر. لا، انا بقول لكم اللي جاي سواد في سواد في سواد، ولن يظهر ولن يكون الا الاهلي ان شاء الله. ليلتكم جميله، سلام عليكم.